أمي إنها شربت حب الوصي وغذتنيه باللبن وكان لي والد يهوى أبا حسن. يلا عليكم هالبيت، ليلة عيد الغدير، ليلة أمير المؤمنين، عيد الله الأكبر. ما بطول عليكم، بس أريد من كل اللي جالسين أمامي في هالمكان المبارك، في هالمسجد المبارك، أن يشاركوا معي. وكان لي والد يهوى أبا حسن، فصل من ذي وذا أهوى أبا حسن صلوات. كانت تهز سريري وهي تنشدني مدح الوصي، وكم قد كان يطربني، ما زلت أسمعها والصوت في أذني. وكان لي والد يهوى أبا حسن، فصرت من ذي وذا أهوى أبا صلوات. جدي يحب عليا حب مفتتني، وجدتي حبها من أعظم سنني. أمي ترتله في السر والعلني، وكان لي والد يهوى أبا حسن، فصرت من ذي وذا أهوى أبا حسن صلوات. أقول مولاي ولا زال ولا زال ولا زال جدمنا راسخ بدربك. بس واحد يجاوب هالحضور الطيب، بس واحد اللي يجاوب. ولا زال جدمنا راسخ بدربك، ولا زال وحبك يسري ويدمنا، ولا زال رضعنا من الزغر حبك، ولا زال تسري هالمحبة الحيدرية. هذه إلى كل مشتاق لزيارة أمير المؤمنين، إلى كل مشتاق لزيارة أمير المؤمنين، وكل واحد يشاركنا فيها يوفق إن شاء الله في القريب العاجل لزيارة أمير المؤمنين. أقول مولاي وراضيك أنا حنيت لترابك وراضيك وراضيك. الله أنا حنيت لترابك وراضيك، وجياع لي أمدارك
وجياع اليم دارك وشنو وراضيك إذا زعلان خذ روحي وراضيك وخذ قلبي ولا تزعل شنو اخذ قلبي ولا تزعل وراضيك تركب واخذ قلبي ولا تزعل عليا جوازي انا فلا اعلن عن العتره شنو جوازي لأن على الصراط اضمين جوازي أنا ختمت بحب علي حيدر جوازي أنا ختمت بحب علي حيدر جوازي وقعته بدموع الغاضرية أنا إن شكوت الهم زال الهم باسمك يا أنا إن شكوت الهم زال الهم باسمك يا علي وإذا غزتني النائبات هزمتها بك يا علي ما الكون إلا عبد عينك إن أشارت يا ما قام دين الله لولا ذو فقارك يا علي من أدب الأملاك والروح الأمين سوى علي من هز خيبر مذ دحى بابا بها إلا علي من ذا تصدق راكعا دون الأنام سوى علي صرنا الروافض مذ رفضنا حب غيرك يا أعلى صرنا الروافض مذ رفضنا حب غيرك يا علي لم يعلموا أن الإله يريد ذكرك يا علي مفتاح باب إجابة الدعوات صرخة يا علي مهما أقول فعاجز عن وصف حسنك يا علي سنظل حتى آخر الأنفاس نهتف يا علي سنظل حتى آخر الأنفاس نهتف يا علي صلوات اللهم صل على محمد وآل محمد اللهم صل على محمد وآل محمد اللهم صل على البشير النذير
والسراج المنير المحمود الأحمد أبي القاسم وصلي على علي أمير المؤمنين وعلى فاطمة الزهراء وعلى الحسن والحسين وعلى الأئمة المعصومين. اللهم صل على محمد وآل محمد. يا مستمعين النظر يلا كلنا كلنا لما انتهى رسول الله صلى الله عليه وآله من حجة الوداع فقل راجعا إلى المدينة المنورة، وحينما انتهى موكبه إلى غدير خوم نزل عليه الوحي يحمل رسالة مهمة من السماء: يا أيها الرسول بلغ ما أنزل إليك من ربك، وإن لم تفعل فما بلغت رسالته، والله يعصمك من الناس. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. فأمر باجتماع الناس فصلى بهم، وبعد أن انتهى من الصلاة أمر أن توضع حدائج الإبل لتكون له منبرا، فاعتلى عليها رسول الله صلى الله عليه وآله. يقول المؤرخون: وكان عدد الحاضرين 100,000 أو يزيدون. اللهم صل على محمد وآل محمد. ثم أخذ رسول الله صلى الله عليه وآله بيد أمير المؤمنين ورفع يده إلى السماء، ونحن مع رسول الله صلى الله عليه وآله، فقال: اللهم من كنت مولاه. يلا ارفع ايدك. اللهم من كنت فعلي. اللهم والي من والاه وعادي وانصه واخذل وادر الحق معه اينما دار. ألا فليبلغ الشاهد الغائب. فنزل جبرائيل ونادى: اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا بولاية أخي رسول الله. فقال رسول الله صلى الله عليه وآله: الحمد لله على إكمال الدين وإتمام النعمة ورضا الرب رسالتي وولاية علي بن أبي طالب. ثم نزل رسول الله صلى الله عليه وآله من على الأقتاب، وجاء الناس يهنئون عليا وهم يقولون: بخن بخن لك يا ابن أبي طالب، أصبحت وأمسيت مولاي ومولى كل مؤمنين ومؤمنة، أفلح من يصلي على الرسول وموحى.
يلا هذه القصيدة أقرأ لكم منها مقطع وأسألكم الدعاء. أنتم تساعدوني أنا جاي من الحج شوية مجهد، فأقرأ لكم مقطع منها. ليلة عيد الغدير عيد الله الأكبر ولا أحد يبخل. يلا أقرأ لكم مقطع منها وأسألكم الدعاء جميعا جميعا. كل من شارك ارفع ايدك وشاركني وين ما انت جالس، ياخذ بايدك امير المؤمنين. ان شاء الله تكون لك هالمشاركة بقضاء حاجة، بشفاء مريض، بفكاك اسير. يلا كلنا احلى الاعياد عيدك يا علي، احلى الاعياد عيدك يا علي، ربك اختارك للأمة ولي. احلى الاعياد اعلى اعلى، ربك اختارك لي أحلى الأعياد عيدك يا علي، ربك اختارك أحلى الأعياد. يلا كلنا صوت شباب، أحلى الأعياد لي ربك اختارك للأمة ولي. أحلى الأعياد الله اختارك واخذ لك العهد، ولي على الناس يا حيدر للأبد. شاهد الحال واللي ما شهد، شاهد الحال واللي ما شهد، حتى بالأرحم بعد من ولد. مكتوب باللوح ولاءك يا علي، أحلى الأعياد عيدك يا إيه، ربك اختارك يلا شباب. أحلى الأعياد بعيد الولاية الملايك تحتفل، والكون كله تزين للحفل. أحلى الهلاهيل بعيدك يا البطل، أحلى الهلاهيل بعيدك يا البطل، وأحلى الزغاريد إلى السابع تصل. بايع ولينا نهني نبينا، والعهد وياك تجدد يا علي، أحلى الأعياد. يلا شباب، ربك اختارك للأمة ولي، أحلى الأعياد. اللهم بحق مولانا أمير المؤمنين، اقضي حوائجنا، اشف مرضانا، فك أسرانا، عجل في فرج مولانا صاحب العصر والزمان. وصل اللهم على محمد وآله الطاهرين.